السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الكبيدات ديالي، لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا la vidéo ديال اليوم. كما كتشوفوا، هذه خريجة ديالي مع la famille، يعني مع عائلتي الصغيره، في هذا ال week-end هذا اللي داز. قلت علاش لا ما نتشاركاش مع الحبوبات ديالي، المتتبعات ديالي الغزالات، وحتى اللي ما متابعينيش. حبوباتي، الا كان طلع لك la vidéo ديالي ما تبخليش عليا ب abonner وب les likes، وباش ان شاء الله دائما يبقى يتوصلك الجديد ديالي فين ما نحط شي حاجة تقطع لكم، وباش عائلتنا تزيد تكبر ان شاء الله باذن الله، ونستافد منكم وتستافدوا مني، ويعني ونتبادلوا الاراء ونتبادلوا نصائح بيناتنا، علاش لا؟ كما كتشوفوا هنايا البنيته الصغيرة ديالي هنا كنت جبتها تشوف هاد، اول مرة غادي نشوفوا هاد الجمال هكا عن قرب. الصراحة حتى انا زعما صراحة انا شفتهم من بعد، ولكن اول مرة غادي نقيسهم بيديا، اول مرة نقرب ليهم هاد المسافة بحال هكا. الصراحة زوينين، واحد التجربة عشتها عجبتني بزاف، وكان تيسحاب لي الصراحة انني فاش غادي نقرب لهم زعما غادي ندهش او غادي نخاف او صراحة لا، ومع حتى هما كانوا ما شاء الله calmes، مهدنين، ما كانوش زعما ما تيديروش شي رد فعل قبيح، واخا الناس برانيين كيجيو يشوفوهم ما كيديروش شي رد فعل او فهمتوا. نتوما عارفين الحيوانات بصفة عامه، يعني ملي تيكونوا ما مولفينش الناس راه ضروري ما غيديروا واحد رده الفعل. انا هنا انا وليداتي حتى هما الصراحة هما كانوا مخلوعين، ولكن انا كنت كنقول يمكن راه تكون عندي فوبيا اكثر من ولادي. ساعة الصراحة فاش مشيت بتاتا ما دهشت ما حتى شي حاجه، بالعكس انا راني انتم غادي تشوفوها كنت كنحاول نقيسهم عن قرب، واحد الاحساس الصراحة زوين. هادوك اللواله كما شفتوا راهم كانوا وليداتهم الصغار، هادو تبارك الله الجمال هنايا الكبار. هنا كما كتشوفوا راجلي وبناتي صافي كانوا قرابين باغيين يقيسوا فيهم. كما كتشوفوا هنا بنتي راها كتضحك معايا، قالت لي ماما هذا كبير بزاف، قلت لها هذا جدهم جدهم. خلينا صراحة ما صورتوش في الدخلة، عرفتي شايب كبير، واحد المنظر الصراحة والله الا كان رائع. دازت خريجة غزاله ما شاء الله. كتخرجوا خريجة هكا عائلية مع وليداتكم هاد ال week-end كطيروا عليهم، نتوما عارفين الصيف هذا. مازال ما كتبتش ان شاء الله شي سفره، واكيد فاش غادي تكتب غادي نتشارك معكم حبوباتي، غنتشارك معكم ب les détails. انا عارفه راسي راني غبرت هذه مده ما حطيتش عاوتاني، يعني غبرت عليكم كما عوايدي، كنغبر وكنرجع، وانما راني متفكركم حبوباتي وما ناسياكمش، واكيد غادي نرجع ان شاء الله. دائما تنقول لكم غنرجع بقوة، انا مازال على كلمتي ان شاء الله باذن الله. شوفوا لي هنا هذا المنظر، شوفوا لي وجههم شحال cute. هنا بنتي كتقول لي cute، قلت لها شنو هي هاد cute؟ سبحان الله. شوفوا المنظر ديالهم هنايا ما شاء الله زعما، والطريقة ديال المضغة ديالهم، انا اول مرة نكتشف هاد الطريقة ديال المضغة جنب هكا ديال الجمال. هنا بناتي داهشين على قد ما بسلامتهم البسالات وتعفريت يعني، وما تيدهشوش من الحيوانات بزاف، ولكن هنا دهشوا حيت جاوهم كبار. هنا لقيت هادي ديال المخاضه ديال اللبن ولا ما عرفتش شنو تيقولوا لها، اللي عرف السمية ديالها خليها لي في les commentaires. قلت لبنتي ضروري جلسي تصوري معاها وانتي كتمخضي زعما اللبن، ديري على اساس انك كتمخضي اللبن صافي. وهنايا خلاص كان هذا المعرض هذا، نتوما شوفوا كلشي كل ما كيتعلق زعما بالجمال حاطين هاد الديكورات فنين رائعين صافي. ملي سالينا درنا في المعرض دخلنا لل parc باش غادي نلعبوا الوليدات. هنا القهوة تبارك الله كانت يعني واحد الفضاء اخضر غزال، كان عامر بالناس، ما قدرتش نصور لكم بزاف، خديت لكم فقط غير هذا الديكور هذا عجبني. تلقوا داك الماء هكا، عرفتي كان واحد الصوت رائع ديال داك الماء كيعطي واحد الراحة نفسية الصراحة والله العظيم. المهم فقط خديت لكم هذا الديكور هذا، صورت لكم بحال هكا. شوفوا لي داك المياه هابطة على داك القلة او القلة. هنا وليداتي هانتوما كتشوفوها هما كيلعبوا. كانوا هنا الصراحة مازال ما بداوش الالعاب كاملين، لان حنا شوية مشينا بكري شي 7، الصراحة ماشي بكري بزاف، ولكن المهم quand même يعني التوقيت الصيفي شي 7 هادوك كانوا مازال ما حطوش الالعاب. صافي تبارك الله فاش عمرت الدنيا وهذا ما قديتش نصور لكم. هنا راه منين دارت شي 8 ولا 9 كانوا نفخوا الالعاب، شعلوا هذوك ديال الضو، داك la voile شنو هو خدموه، داك الجهة ديال الطوموبيلات، يعني صافي عمرت الدنيا ولا الناس بزاف. انا هنا كنصور لكم باقا الدنيا خاوية. دخلنا الجهة ديال الالعاب مازال ما كاينش الناس بزاف، وليداتي كيلعبوا. الله يحفظ لكم وليداتكم يا ربي ويحفظ وليداتي وليدات المسلمين اجمعين. فقط كنبغيو نرفهوا عليهم. نتوما عارفين كما قلت لكم الصيف هذا باقي ما مشينا حتى شي بلاصة، مازال ما حددنا حتى شي وجهه الصراحة فين غادي ان شاء الله ندوزو واحد. 5 ايام ولا هذا واحد السويمينه ان شاء الله، علاش لا. وهنايا واحد الاتجاه كان فيه la piscine، عجبتني داك الجرينه حتى هي قال لك كتعوم. وهذه خاتمه la vidéo. كما كتشوفوا هنايا هذه انا جالسه. اكيد ان شاء الله غادي يجي اليوم اللي غادي نقدم لكم les vidéos بوجهي ان شاء الله، باذن الله نتشارك معكم وتعرفوا عليا عن قرب، واكيد غادي تحبوني. كما قلت لكم غادي تعرفوا عليا عن قرب، غادي تحبوني خميزه ديالي. وحبوباتي، الا كنتي وصلتي la vidéo حتى لهنايا، ما تنسينيش كيف ما قلت لك من les likes ومن abonner ومن داك les j'aime. انا كنسجل لكم هنايا، سمحوا لي على التلعثم، كنسجل لكم ودخلت بنتي الصغيرة بسلامتها كتهضر معايا وتلخبطت في الهضره. كنعتذر منكم. كما قلت لك حبوباتي، الا كنتي وصلتي حتى لهنايا la vidéo، ما تنساونيش واحد ال commentaire يكون زوين، يعني يكون ايجابي باش نعطيكم الطاقة الايجابية حتى انا. وكنحبكم.